بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم غالياتي، كي راكم؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم حبيباتي طليت عليكم بهذا الفيديو، كما راكم تشوفوا اختكم راهي مع المرض والحمد لله، هذا الكل ابتلاء من عند ربي سبحانه. هنا كما كنتوا تشوفوا حبيباتي اني مريضه بزاف من l'estomac. درت هذاك ال tuyau، عطاوني هذوك les analyses نتاعها، ان شاء الله يا ربي يخرجوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. كما تعرفوا داك النهار ما درت والو، شفتوا الماعين كلشي كان قاعد هادي حتى الغدوه من داك. فوت جيت مريضه دايخه مضراره بزاف، ريحت كامل هذاك النهار وهادو الماعن حتى الغدوه من داك صبحت مليحة. عاد كينا كما شفتوا غسلتهم، هنا اللي رتب فيه هذوك تاع كيما نقولوا البارح. غادي نقي ديك السلة كنت غسلتها، نبغي نقي لها غير بلاصتها برك بالجافيل وكاع، ونعاود يعني نغسل هادوك الماعن اللي كانوا يعني محشرين تاع سما تاع الفطور مع تاع العشاء مع تاع القهوة تاع الصباح كيما نقولوا تاع اليوم. صاي فهمتوا، تحجروا الماعن. بنتي قلت لها ما تدخلي لا الكوزينة لا والو، شدي لي غير الصغار اللي هي غير مع خوتك. وانايا يعني قلت لها غدوه من داك نقي صوالحاتي هكا باش ما يدخلوا الكوزينة، ما نخاف عليهم من كاش حاجة تجرحهم، حاجة ماكم عارفين الدراري صغيرين. قلت لها حكمي غير خوتك وصايك، تعرفوا الام كي يكون عندها وليداتها صغيرين تخمم فيهم اكثر من روحها. انا كي مرض لا غالب c'est urgent باش نديره البنات هذاك ال tuyau تاع l'estomac، والتجربة تاعي معاه باش نكذب على خواتاتي كانت اصعب تجربه في حياتي مريت بها. حسيت وكانه واحد راه يقتل فيا هكا العذاب. ان شاء الله يا ربي يا ربي يا ربي الله يشفي جميع مرضى المسلمين، كل واحد راه قاعد في بلاصة راه مريض راه يتعذب، قول ان شاء الله ربي يشفيكم. كان عطاني هادو الدويه هادو غير بلاما ما كي يخرجوا les analyses يعطيني دواء واحد اخر. صاي فهمتوا. انا ولدي كان مريض، هذا ال sirop بزاف مليح للكحه حبيباتي، يعني اللي ولادها راهم يكحوا كما نعرفوا في البرد اللي الكحه وكاع بزاف، شروه لوليداتكم. هنا وجدت la chapelure للكسرة ل la chapelure. قلت لكم حبيباتي كانت اصعب تجربه مريت بها، ما نكذبش عليكم، باش نروح ننصحكم ونقول لكم باللي ساهل ما يضرش نتسمى كذابه. صعيب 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 بزاف. ننصحكم اللي يعني اللي بغات ديرة ولا ان شاء الله كامل ما ديروش يا ربي كاع ما ديروش. اللي بغات ديرة دير l'anesthésie générale، يدير لكم شغل تخدير تاع واحد 10 دقائق ولا ماشي حاجة كبيرة، بصح شاله ما نكذبش عليكم بلا مسكره يقتل يقتل يقتل. انا ما كنتش حاسبه كامل كيما هكا، كنت حاسبه غير tuyau رقيق السلك يدخل غير هكذا، ما كنتش حاسبته كامل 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 كيما هكاك. ونحمدو ربي ونشكروه درته وفاتت، وان شاء الله يا ربي كاع ما نعاودش نديره ان شاء الله يا ربي. هذه هي حبيباتي، ان شاء الله يشفي جميع امه محمد صلى الله عليه وسلم. وهذه هي راني نشرب في الدواء البنات بزاف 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 بزاف. جيتو عندي في الفيسبوك وسقسيتوني كي شفتوني حطيت story، نقول لكم شوفوا ان شاء الله ربي يفرحكم ويعطيكم ما تتمنوا يا ربي العالمين، ان شاء الله ربي يخليكم ليا. شوفوا والله العظيم ما كاش اللي ما سقساتنيش في الفيسبوك، ما كاش، ما قدرتش خطرات والله كاين مازال ما جاوبتهمش، عييت عييت. شكرا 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 بزاف عليكم. هنا حبيباتي ديت لوليداتي كيما شفتوني كارنتي كمساكين حامية، كانوا ذاك النهار غير سلكوا فطورهم وسلكوا عشاهم. غدوه من داك كي نط مليحة، كنت مضراره غير من قرزيه، قعدت 3 ايام ولا قريب 4 ايام باش ريحت من قرزيه. دروك نشوفوا دروك راني نهضر معاكم بصح نحس به مجروح. ايا في درت لهم الكاراتيكا، غسلت لكم ماعين، رحت درت لهم حبه موسكوتشو، قلت نفرح بها ولادي مساكين يشوفوني غير وحدهم، ان شاء الله ربي يخليهم ليا. هذه هي البنات، كنت ندير لهم حاجة مع القهوة. واحد تشوفوا كي يكونوا مريض ويكون يخمم في ديك الحاجة. انا دروك نخمم في دوك les analyses اللي غادي يخرجوا لي، شا كاين شا ما كاش، عقلك يبقى يتشوش، فهمتوا كيفاش؟ عقلك يبقى مشوش، تقعدي تخمي، ما راش كاع يجيني الرقاد. ايا قلت انا راني قاعدة في كوزينه ندير بحبه موسكوتشو، درت فيها 3 حبات تاع البيض، درت فيها كاس غير ربع تاع السكر، درت la vanille، عطر تاع التشينه خاطرش غادي نديرها بالتشينه، عطر شوية تاع الليم، ودرت عليها نص كاس تاع الزيت وكاس تاع الحليب وزوج كيسان ونص. تاع الفارينه مغربله، ودرت عليها زوج la levure chimique، وراح نزيد لها شوية عطر البرتقال. في الاول حوست عليه ما صبتهش، كي كملتها تلاقيته. هذه هي خواتاتي، قلت لكم العميرات تاوعي. ان شاء الله شوفوا، انا نتمنى يا ربي ولا وحده ديرة، بصح على صحتك لا غالب. انا مجوه لهنا حسيت روحي مانيش مليحة. فوت عند شحال من واحد وما قالوليش ديريه، عطاوني غير الدواء، يقولوا لي l'estomac طايبه، l'estomac منا، يعطوني غير الدواء des calmants c'est bon. كل ما نشرب داك الدواء غير يكالميني شوية نعاود ويوميا تضرني، فقلت لازم نديره. كي رحت عند واحد الطبيب رسلوني عنده، يعني عنده كلشي ما شاء الله، دار لي échographie، اعطاه لي، قال لي لازم ديروه madame c'est urgent. فرحت لداري، خممت نهار يومين، رحت قلت نديره، نغمض عينيا ونديره. فاتت علينا الولادة كي دايرة، فاتوا علينا الامراض كي دايرين، قلت نديره. تعذبت واحد 10 دقائق ولا ما على باليش تعذبت فيها، بصح الحمد لله هذا كامل ابتلاء من عند ربي سبحانه، نحمد ربي ونشكر عليه. يقولوا كل شيء يروح، بصح الصحة لا راحت صاي ما تعاودش تولي. هنا كيما شفتوني خواتاتي، درت شوية تاع الزبيب رمدته في الفارينه ودرته باش من بعد كينا ما يهودليش تحته في ال plat. هاوليك انا لقيت العرق تاع التشينه درته. نتوما لا عندكم تشينه معصره ديروا نص كاس، ديروا نص كاس حليب نص كاس تاع تشينه، تجيكم بنينه بزاف. ايا ومن بعد كينا دهنت هذاك ال plat درتها لهم ساكين، قلت هكا كي يجوا من القراية يلقوها مع قهيوه ولا هكا مع العشية. انا دوكا ماني راني نشرب لا قهوة لا لاتاي لا jus لا حتى حاجه، منعوا عليا بزاف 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 صوالح. هذه هي خواتاتي، هاوليك حطيتها في ال plat، دهنتها بالمارغرين ودهنتها بالفرينه، ليه الفرينة. ايا ودخلته في ال four يطيب. كي تشوفوها طلعت لكم الله الله عليها وكل شيء، قلعوها وقلبوها في طبسي تكونوا حاطين تحته سربيته هكا باش ما تطرى لكمش. صاي فهمتوا؟ شوفوا هنا كيفاش خرجت لي ما شاء الله هذيك الكيكه ولا الموسكوتشو، خرجت ما شاء الله. هذيك la couleur تاع التشينه مع ديك الفتيته تاع القارص جات تهبل. هنا هاوليك حطيت سربيته وقلبت هذيك الموسكوتشو تاعي، يعني خرجت لي الهايله يا بنات. جربوها لوليداتكم، ساهله وما تديش الوقت، يعني ما تقعديش غير واقفة تكوري وتلاخري، فهمتي؟ طيبيها directe وحطيها في ال plat، بما تغسلي دوك الماعين تاع البسكويت تاعك اللي درتي فيهم تلقيها طابت، طلعت وطابت. هنا بغيت نزينها انا بالتشينه، درت تشينه مع شوية مايزينا شوية سكر وشوية عطر تاع التشينه. ايا وبغيت نزين هذاك التزيين اللي راه داير حاله شتا في التيك توك، عجبني بزاف، ونحط يعني البسكوي فوقه، وانتم خلوه شوية يدفى وحطوها وما تشوفوا هكا. شوفوا ديك la couleur تاعه تهبل. هذه الكريمة تاع تشينا تجي بزاف التحليات، شفتوني انا نديركم بها بزاف بزاف التحليات موالف. هناك شغل دفيتها زعما، حطيت فوق هذيك البسكوي. هنا قلعت منها بعد كينا غادي نقلع منها بعد كينا من فوقها شوية باش تجيني شغل سوا سوا، فهمتوا؟ ما تجيش جهة طالعه وجهه هاوده. وندخل نغطيها ب sachet ونخليها في الفريجيدير. انا باش ما نروحش نكذب عليكم خليتها حتى العشية كامل حتى جا الزوج باش حطيتها، بصح ما صورتهاش معاكم، بصح غادي نحط لكم الوصفة نتاعها وحدها مصوره وكلشي ان شاء الله يا ربي، الا ما كلاوها ليش ولادي ولا خسروها لي. هذه هي. هنا رحت في الحشا البنات، كما تعرفوا الام الجزائرية هذه هي، ملي تنوض هي تجبد غسلي نشري سيقي قضي غسلي الماعين، عادو تاني ماعين يتراكموا تقول يولدوا، القراية على جهة، ان شاء الله ربي يقدرنا. هذه هي. بغاو وليداتي يتشهاو لي لازانيا، درت لهم لازانيا. وجدت اول حاجة هذيك la sauce، درت البصله شوية طوماطيس طوماط سقوطي، درت شوية تاع viande hachée، من افضل ال viande hachée، انا كان عندي poulet haché، درت فلفل كحل، درت الملح، كي هكا غلا شوية درت فوقه هذاك poulet haché. هذه صلصه ايطالية تجي بزاف شابه، انا نخدم بها les pâtes. تقدري كيما راهي دركا كي طيبوا لك هذاك طيب لك هذاك الدجاج، ايا تحطي فوقها les pâtes نتاوعك يا البنات، تجي تعرفوا بنتها بزاف شابه. انا نديرها بسباغيتي، نديرها بالمقارون، كاع ما تبدلهاش. درت فلفل كحل، درت الملح، درت الرند وفلفله حمراء، وهذو هما التوابل. بعد كينا درت رشه تاع الزعفران ماشي بزاف، لا عندك الكركم ديري شوية كركم باش ما تجيناش بيضة، تجي تعرفوا تهبل. هنا درت لها وحده ماجيكو. ايا ورحت وجدت لهنيك البيشاميل على جهة. البيشاميل ديروا 100 غرام مارغرين، 100 غرام تاع الفرينة، وتخلطيهم مع بعض وديري الحليب. هنا حبيبتي انايا درت زوج مغارف مارغرين وزوج مغارف معمرين بومبي تاع الفرينة، حمصتهم كشغل غاية باش الفرينة تتحمص شوية ما تبقاناش هكاك خضرة. من بعد كي زدت فوقها واحد اليوطرو تاع الحليب، انا كثرت الحليب باش نسقيها غاية، بصح شي بقالي منه. نتوما تقدروا ديروا غير نص يوطرو يقدكم في هذيك القابصه تاع لازانيا، فوق نص يوطرو ديروا 700 مليلتر هكا تاع الحليب. صاي فهمتوا. هنايا هاوليك هنايا حمصتها غاية بيشاميل، ندير فوق هذاك الحليب ونزيد فوقها الفرماج الطري، الفرماج râpé، وتكون يعني واجدة. بعد كنا نرشوها بشوية تاع فلفل كحل ونرشها برشه خفيفة تاع الملح باش ما تجيناش كشغل صامته. ايا وهذه هي. انا juste مانيش نطيب بها، ملي سمعت باللي فيها مادة مسكره ما رانيش نطيب فيها كامل. هذه هي خواتاتي. درت هنا كمية مليحة تاع الحليب، انا كثرت قلت لكم درت plat كبير. هنايا اللازانيا جبت هذه اللازانيا، كاين اللي قالوا لي ديري لنا يعني شاركينا الوصفة كي نهار اللي شريتها لكم مع المشتريات. درت الماء حامي، حطيت لازانيا تاعي كيما راكم تشوفوا، كي تشوفوها طرات عاد كينا باش تحطوها في ال plat. هاوليك فيها كمية يعني كبيرة هذه ما شاء الله، هذه فيها 500 غرام يعني توكل عائلة كاملة. ندير لكم plat كبير حبيباتي، صاي اللي ولا هكا تحقريها تقولي صغيرة وكاع، لا دير لك كمية كبيرة. هنا حطيت plat تاني مليتني على جهة. صاي كي تشوفوها طرات ايا ديروها، ولادي بغاوها تشهوها، قالوا لي ماما ديري لنا لازانيا، قلت لهم ما يكون غير خاطركم نديرها لوليداتي. كما قال لك مادامني في الحياة، مادام كرعيه واقفين، مادام يديا مساكين يخدموا، ندير لوليداتي. ايا درت لهم درت البيشاميل من تحت في ال plat. من بعد كان درت فوقها هذيك لازانيا، شوفوا درت فيها انا شوية رشه تاع فلفل الكحل ورشه خفيفة تاع الملح. من بعد كينا درت اللازانيا ودرت فوق لازانيا la sauce béchamel وهي رايحة. شوفوا هنا كيفاش طرات، فهمتوا؟ لازم تطرى لكم كيما هكا. انا ما نبغيهاش زعما كاينه بزاف بزاف، بصح ولادي يبغوها. ودركا مانيش ناكل سما هادو الصوالح العجائن وكل شيء. وقالوا لي ماما جات شابه جات بنينه، كليت منها انا غير شوية برك، تعرفوا نتشهوا. هي الطبه صح عندهم بصح يقول لك ما تاكليش دي وما تاكليش دي، بصح والله خطراش نتشهوا الله غالب. des fois تقولي ناكل منها غير فتيت هذيك الحية وما تخليهاش في قلبك. شكون كيما كيفي تقول لي. انا قسمت هذيك على زوج بالمقص، ايوا ونعمر هذوك الفراغات نعمرهم كامل. ما بغيتش نخشن الطبقة، يعني كون بغيت كون ندير حبه فوق حبه، بصح ما بغيتش نخشن هذيك الطبقة. من بعد كاين هنا شنو نديرو خواتاتي، نديرو la sauce. La sauce ما نشفوها شوية، انا شوية خليتها فيها الصوص نشفوها خير. وكي تبغي تقدميها ما تقدموهاش وهي حامية تزلق. انا لا غالب كان وقت العشاء وكل شيء باش نريح، قلت لكم كنت مريضه وكاع، فقدمتها حطيتها معاكم هي شغل حامية، خلوها تبرد. هي كي تبرد تحكم روحها تعرفوا تجيكم علامة، صاي فهمتوا. و la sauce نشفوها شوية خواتاتي، انا خليت فيها شوية خفت لما طيب ليش ولا سبحان الله. درت انا شوية تاع البيشاميل ونكمل بنفس يعني هذيك الخطوة، زدت شوية جبن مبشور ونكمل لازانيا، la sauce béchamel جبن مبشور وهي رايحة. هذه هي خواتاتي. بعد ما كملت كامل ال plat، هنا راح ندير فوقها فقط البيشاميل من الفوق، هاوليك ندير طبقه هكا رقيقه تاع بيشاميل، وما نديرش انا جبن مبشور دروك. كي نشوفها صاي هكا تكتكت لي شوية في الكوشة وحسيتها نشفت، ايا ندير الجبن مبشور ونشعل عليهم غير من الفوقه. الاولى نشعل من تحت، كي نشوفها نحسها بلي صاي طابت لي نشفت شوية، نشعل عليها من الفوقه ونحط جبن مبشور معاها ونخليها تحمر لي شوية. وهذه هي النتيجة نتاعها. شوفوا يعني حشانه جا ما شاء الله عليه. انا الزوج تاعي ما ياكلش كامل les pâtes، فهو كنت درت له حشاه وحده، ما ياكلش هو كاع العجائن. هاوليك من غير يعني هكا الطعام ولا مرات ياكل سباكيتي، هذا ما كان. هنايا هاوليك قسمتها لكم حامية حامية، هي نغمة مخليها تبرد باش نقسم معكم طرف. يعني جات ما شاء الله، شوفوا جات بنينه وكل شيء. هذه هي خواتاتي، شهيتكم ان شاء الله يا ربي في الجنه. نتمنى هذا الفيديو يعني يكون جا خفيف ظريف على قلوبكم، ان شاء الله يا ربي ما نكونش يعني طولت عليكم، ما صمتش عليكم، وان شاء الله يا ربي ما تبخلوش عليا بديك ال j'aime في الفيديو. اللي مازال ما اشتركش في القناة فضلا وليس امرا، ان شاء الله ربي يفرحكم ويرزقكم ما تتمنوا، ونقول لكم شهيتكم في الجنه. شوفوا كيفاه جات ما شاء الله، شوفوا جات طرية. شايله كثرت لها la sauce، كثرت لها الكفتة بزاف، وكثرت لها بيشاميل، بصح شايله حسيتها انا كي بردت حسيتها بانت لي ولات شابه. هنا بالك كي راهي حامية، بصح كي بردت من بعد كينا واحد، شوفوا واحد زوج سوايع مورا هذه ولا ساعة، كي بردت تعرفوا ولات علامه. قلت ندمت، قلت لو كان غير صورتها وهي باردة. المهم خواتاتي نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وجربوا هذه الوصفة، ودوك نحطها لكم ان شاء الله يا ربي في فيديو وحده هكا، باش تبغي يعني دير لازانيا تكتبي فقط لازانيا مطبخ ام محمد الامين، تخرج لك باذن الرحمن. دعواتكم لي بالشفاء وجميع امه محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نقول لكم مع السلامة، سلام.